هنايا كيما قلنا الحمد لله، بسم الله، يميني. لهنا أقول بعد الأكل. ها؟ كي تاكل وتكمل ماذا تقول؟ بعد الأكل. بسم الله، الحمد لله. كي تاكل وتشبع تقول الحمد لله. يتسمى واش تكتب هنا؟ هنا الحمد لله. هنا الحمد لله. هاي اكتبها. ال ح ح م. خمسة. الحم دو. كتابة، ديك الكتابة. لي. لي. لي حرف اللام، لام هاك. لله. لله. ها هي مكتوبة الحمد لله. بس ما يضل شو لازم. ونخرجوا الدراري. إيه بصح كمل اللي عندك بعد خرج. هادي وخلاص. هادي وخلاص روح. وكمام كي تخرج ما تبطاش. بس معاك تتحرك شوية، تجري شوية وتعاود تطلع للدار. هيا كمل. هم عمرهم الدراري اللي قد. إيه هما كملوا مراجعة، أنت مازال. هيا هيا ماما، هيا مبقاش بزاف. هيا حنا بدينا شهادة برك بدينا. هاي تكمل لله هكذا تكتبها، المعلمة تعطيكش صحيح، تعطيك خطأ. كمل لله. ماشي نشوف هذا. هاني كتبتها لك هنا، هاهي ها لله. السلام عليكم البنات، امهات، وش راكم؟ طمنوني عليكم، لا غير طمنوني عليكم، لا مازال ما هبلتوش. مازال ما هبلتوش. يا الحمد لله، انا راني الحمد لله. كيما كنتو تشوفوا كنت راجعه لوليدي، حكمني شويه راسي، حكمني ضربت له حبه باراسيتامول. والله اللي عندها 3 4 يقراو، ولا غير تحيه من عندي، ربي معاك ربي معاك ربي معاك. و surtout هذوك اللي عندهم اللي يجوزوا الباك وال cinquième وال BEM على ضربه، كان اللي عندها 3 يجوزوا هكذا ولا 2 يجوزوا على ضربه، ولا normalement كي يكملوا الاختبارات يعطوك cadeau، مكافأة على الصبر والمجهودات اللي درتيهم. تحية لكل أم واقفة على ولادها، وإن شاء الله ولادنا ينجحوا ويتحصلوا على أعلى المعدلات ويشرفونا ويرفعوا رصانا إن شاء الله. جيت نشارك معكم عشايا، حبيت حاجة خفيفة، ما حبيتش حاجة تشد اليد. درت la purée، درتها بهذه الطريقة، درت سنة توم ورند وشوية زيت ورميت البطاطا تاعي ودرت شوية ملح وخليتها طيب. هذه الطريقة تخرج لك la purée بزاف بنينة، لا فرماج لا والو، غير هكذاك ياكلوها والله تجي بنينة ما شاء الله. وانا تشهيت التكتوكة تاع الخضار سيداتي. درت courgette طرشي الحار، حبيتها حارة هكا نحي في بها الزعف والتقلاق، والباذنجان. كانت عندي حبة في الفريجيدار، قلت اروحي تشوفي اروحي تشوفي نطيبك. وتاني واش درت، فلفل الكحل والملح وشوية معدنوس وسنة توم تكون كبيرة، وحبة طوماطيش مازال باش نضيفها مع الاخر. هنا ودبالي الخضر دباتلي، قطعت الطوماطيش هكا en dés وشوية معدنوس وخليتها طيب، قويت لها شوية النار وخليتها طيب. درت حبه طوماطيش كبيرة، خيروها كبيرة ولا عندك صغيرة ديري زوج حبات. هادو الايامات ماذا بكم ديروا حاجات خفاف اللي ما يشدوش اليد، عباك التعب تاع المراجعة وكلش، ما باش ما عقلك يقعد سليم، ما تهبليش مع التعب. هذيك هي، شوية شوية على روحك، شوية شوية على صحتك. لهنا درت زوج حبات بيض، عقدت بيهم التشكشوكه تاعي. ودرت شوية معدنوس وغلقت عليها وخليتها طيب، يطيب هذاك البيض. شوفوا التشكتشوكه تاعي شحال جات شابه، بسم الله ما شاء الله، تشهي تشهي. هذا ما يليق في هذه الايامات تاع الاختبارات والسخانه. انا ولادي ما حبوهاش، يحبوا حاجة هكذا كيما la purée عفايس، راكم عارفين دراري صغار واش يحبوا، راهم صغار والكبار كيف كيفه. شاركت معكم روتين خفيف، ان شاء الله يعجبكم. وتاني ما تنسوش ترقوا لولادكم، جيبوا قرعه ما وقراو فيها سورة الفاتحة 7 مرات. انتي راكي مسؤولة على وليدك وعلى نجاح وليدك ونجاحه في حياته. وديروا لهم المسح قبل ما يخرجوا، لمي يديك وقراي المعوذتين 3 مرات ومسحي له، ما تعجزيش، هذا الوقت صعيب. راكم تشوفوا واش راهم يديروا واش راهم يلقاو السحر في المقابر. وقفوا على ولادكم وعلى روحتيكم، ما كاش كيما ربي، هو الضار هو النافع، كل حاجة بإذنه. تكلوا على ربي، والسلام عليكم.